إذا كنت تعاني من السعال الجاف وكذلك السعال الراجع لالتهاب الحلق، ننصحك باستعمال توبليكسيل سيغول موضح في الفيديو، حيث يعمل هذا المشروب على تهدئة التهاب الشعب الهوائية وكذلك تنظيف الحلق والصدر، وهو مسكن للآلام وخافض للحرارة. بالنسبة للأشخاص اللي يقدروا يستعملوا توبليكسي سيرو هم الأطفال الأكثر من عامين وكذلك البالغين، ويقدروا يستعملوه خاصة الأشخاص اللي عندهم سعال ناتج عن الحساسية، يعني عندهم سعال في الليل وكذلك في